Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم الا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل إضافية. قد ايه بنعطل هم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكلة. Coupe Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية. بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا عليها ب 24 دولار بس. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه او بدنا نعمل brushing بسرعة لان اجانا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق. هالفرشايه هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة، يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه هال Straight Pro بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب 36 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا تقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساعد 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical، فيكن تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب 26 دولار بتحصلوا عليها، والعرض هلا لما تشتروا 2 shoe organizer بتحصلوا على ثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. كلنا بنحب ناكل تبوله، بس بنعطل هم فرم الخضرة والبقدونس لانه بياخذوا وقت كتير. مع 60 second تبوله انحلت هالمشكلة. هالمكنه بتفرم البقدونس بثواني، ما قلنا الا نشد الخيط 3 او 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط اكثر كل ما ينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والاهم كمان انه ما بقى نعرض ايدينا للسكاكين وما بقى نتلبك بالادوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 second تبوله بتفرم البندوره من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل مكسرات وحتى الجزر بتقطعه لشقف صغيرة من دون اي مجهود، باصبع واحد 3 4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 second تبوله مكفوله لمدة 2 سنين، وفيكم تحصلوا عليها ب 32 دولار. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هديه. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. مين منا ما بحب مفروشاته وسجاداته، خاصة تيابه نضاف ومرتبين؟ Détache Express مسحوق واحد ووحيد رح يريحك من كل هالمسائل والبقع يلي برأيك مستحيل تروح. Détache Express فينا نستعمله للغسالة على الإيد وفينا نرشه بخاخ. طريقته كتير سهلة على البقع، فاتر، زيوت، شو ما كانت كله بيختفي مع Détache Express وبسرعة. فينا نستعمله على الموكات، على السجاد، على الشراشف، على الكنبيات، فرشة التخت، وأكيد على التياب، حتى الحرير. مواصفاته فرنسية، وأهم شغلة إنه كمية صغيرة قادرة على إزالة عدد كبير من البقع وبثواني. بنظف كل شيء، والميزة الأهم إنه بحافظ على نضارة الألوان. Détache Express هو كيلو بضاين مدة كتير طويلة، وفيكن تحصلوا عليه ب 40 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان. ما إلكن إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم free delivery. قد ايه بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، وأوقات بالسفر بنضطر ناخد مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم لأنه بتناسب كل الناس. فيها 65 مليون ميكروبي، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي أخدناها ويلي بتناسبنا، وبتحافظ على وضعية جالسة للعمود الفقري من الرقبة لأسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر، وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يطوروا أو يزيدوا، كما أنها بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. Air Pillow فيكم تحصلوا عليها ب $26 بس وين ما كنتوا بلبنان. ما عليكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير وعذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibratone Max الجديد انحلت هالمشكلة. Vibratone Max كتير قوي وسريع، بيبرم لحد 900 برمة بدقيقة تيعطينا النتيجة اللي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها وشد العضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب يكون عنا إياه. Vibratone Max فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى، أو بحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibratone Max فيكم تحصلوا عليه ب $88 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما عليكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.